الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفاءها، ونور الأبصار وضياءها، وروح الأرواح وسر بقائها. يا مساء الخير أو صباح الخير والسعادة والهنا والسرور وكل حاجة حلوة على كل حبايبي ومتابعيني الكرام اللي اشتركوا في قناتي واللي لسه كمان هيشتركوا. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هعمل معاكم فيديو حلو جدا جدا، كل ولادي بيحبوه خصوصا في الشتاء وأيام المدارس. هقول لكم عليه حالا، بس قبل ما ابدا الفيديو بفكركم بالاشتراك في قناتي على اليوتيوب وتفعيل الجرس للكل عشان يوصلكم لحد عندكم كل جديد بقدمه. يلا بينا بسرعه نقول المكونات. المكونات سهله جدا وبسيطه، والشغل كمان فيها سهل وبسيط. هنعمل مملحات البصل او مقرمشات البصل، حلوه جدا جدا وسهله، مش بتاخد وقت ولا مجهود. كل المكونات عندي دقيق، طبعا اعملي الكميه اللي انت حباها. انا عندي هنا 5 كوبايات كبار من الدقيق، هعمل كميه حلوه عشان هما بيحبوها. 3/4 كوبايه من الزيت على سمنه، ممكن تستخدمي زيت بس وممكن تستخدمي سمنه بس. عندي باكو بيكنج باودر مش مليان، متاخد منه معلقه قبل كده، وذره من الملح، وبصله كبيره، ممكن تعملوا بصلتين صغيرين او بصله كبيره. وعندي هنا الزينه زي ما انت عايزه، انا هستخدم سمسم وهستخدم حبه بركه، ممكن تستخدمي شمر، ممكن تستخدمي ينسون، ممكن تستخدمي كمون، اللي انت حابه اعمليه. يلا بينا عشان نعمل الوصفه بسرعه. اول حاجه هنعملها هنحط البصل عند الخلاط او الكبه اللي انت هتستخدميه، ممكن الاثنين هيشتغلوا معاكي. هنزل هنا بالبصل، انا قطعته صغير عشان يشتغل معايا كويس في الخلاط، وهحط عليه هنا الزيت مع السمنه بالشكل ده، واضربهم كويس جدا جدا في الخلاط وارجع لكم تاني. كل حبايب قلبي كده انا ضربت البصل بالشكل ده لغايه ما ينعم معايا. لو ما نعمش معاك البصل زي ما انا عملته في الخلاط كده، ممكن يقف معاك شويه، بقين ميه كده هيمشي معاك سهل جدا، لكن لو هتضربيه في الكبه هيتضرب معاك سهل جدا. هنزل كده بالبصل هنا، هنرش عليه كده رشة الملح ورشة البيكنج باودر. كيس مش مليان، متاخد منه كده معلقة صغيرة بس، عشان انا كده معايا كمية، لكن لو الكمية قليلة هتاخدي معلقة واحدة بس بيكنج باودر. تمام كده تمام. هنزل كده بمية، بس كده، واقلبهم كويس جدا، وانزل بقى بالدقيق معايا واحده واحده. بسم الله الرحمن الرحيم. كل حبايب قلبي انا خلصت كده العجينه، عجنت فيها شويه حلوين. كل اللي انا عملته فيها اضفت معلقه من الزيت ولميت بيها العجينه، وبقت بالشكل ده. ودهنت كده الطبق وحطيت على وشها حبه صغيره من الزيت، واغطيها بس تستريح 10 دقائق بس كده. كل حبايب قلبي مر على العجينه كده 10 دقائق، احنا مش بنخمرها ولا حاجه، احنا بس سيبناها تستريح عشان نعرف نفردها. كده هقسم العجينه بتاعتي، انا هعمل ساده وهعمل بحبه البركه وبالسمسم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلت لك انت اعملي اللي انت عايزاه، اي طعم انت حباه ممكن تحطيه، ممكن كمان ترش على الوش جبنه شيدر. كده فردت العجينه بايدي شويه عشان تسهل عليا بس الفرد. كده كل حبايبي انا فردتها بالشكل ده. انا محتاجه السمك كده عشان تبقى معايا خفيفه وحلوه. هنسوي بس الاطراف. هلزقها بس في العجينه كده. يلا كل حبايبي اللي وصل معايا لحد هنا في الفيديو ما ينساش يحط لي لايك للفيديو واشتراك في القناه، ده يشرفني طبعا. هعملها كده ده السمك اللي احنا محتاجينه. اعملي السمك اللي انت حباه اهو، صغري المكرمشات عن كده شويه
يعني ممكن اقسم دي كده اخليها بالطول كده، ارش لها شويه من حبه البركه كمان كده. ممكن اقسمها كده كده معايا الصينيه اللي انا هشتغل فيها من غير ما تبقى مدهونه ولا اي حاجه. هرص فيها المقرمشات كده كده. كل حبايبي انا فردت التانية عشان اعملها بالسمسم، فردتها بالسم كده. هرش عليها السمسم واضغطوا، حاولوا تضغطوا كويس جدا على السمسم او حبه البركه او الحاجه اللي انتوا هتحطوها عشان ما تطلعش منكم. كل حبايبي الغاليين على قلبي، انا هنا فردت عجينه تانية عشان اعملها. رشيت عليها، طبعا انتوا شايفين ايه ده، انا رشيت عليها حبه من التوابل والبابريكا بالشكل ده. زي ما قلت لك شكلي فيها زي ما انت عايزه والطعم اللي انت عايزاه. ممكن تحطي اي توابل زي ما قلت لك قبل كده. طبعا انا كده هقطعها شرايط الاول. عايزه اقول لكم قطع معايا كميه حلوه جدا. عملت صينيه كبيره وعملت الصينيه كمان اللي معايا دلوقتي، هوريها لكم دلوقتي. شايفين اهي، اعملي الاشكال اللي انت حباها بالشكل ده. بصوا قطع معايا، اوريكم الصينيه. قطع معايا الصينيه الحلوه دي، شايفين صينيه قد ايه؟ وكمان قطع معايا الصينيه اللي احنا عملناها بحبه البركه، ولسه باقي العجين هامله بيه الصواني. كل حبايب قلبي دي كل الكميه اللي انا خلصتها من المقرمشات او من المملحات. قطعت ما شاء الله كميه حلوه جدا جدا. هروح اسويها ونرجع مع بعض بعد ما اسويها. حبايب قلبي رجعت لكم بعد ما خلصت مقرمشات البصل بالشكل ده. قلت بسرعه بسرعه اصور لكم اللي باقي منه عشان مش قادره عليهم الصراحه. دي الكميه اللي زادت بقى اللي انا اقدر اصور لكم بيها. طبعا عملت كميه حلوه قدامكم، فطبعا من كتر قاعدين بقى كل ما اطلع ياكلوا ياكلوا ياكلوا. طبعا ما شاء الله هو حلو جدا الصراحه. بصوا ده اللي عملته بحبه البركه، شايفين الجمال؟ بصوا سامعين صوت القرمشه؟ الله. ده اللي عملناه بالسمسم، هي نفس العجينه بس عملناها خفيفه شويه كمان عن دي. بصوا الله على الجمال، الله الله. والطعم اقسم بالله روعه روعه. ده كمان اللي عملناه بالبابريكا، ورشينا عليه بقى حبه ملح من فوق كده، مخليه طعمه الصراحه تحفه. جربوا، شايفين الكميه ما شاء الله. اقعدوا بقى يتسلوا بيها كده، وحاجه نظيفه ومضمونه وسهله وبسيطه. شايفين كمان هنا ده اللي عملته بالبابريكا. دي الحاجات الصغنونه بقى اللي كانت بالفيض الصغيره بقى دي، هشه كده وبسيطه وحلوه. بصوا سامعين؟ يلا بقى لو عجبكم الفيديو، عجبتكم الطريقه، لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس للكل عشان يوصلكم مني كل جديد. الف هنا وشفا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.